في غرب المدينة المنورة، وعلى مسافة تبعد عنها 200 كيلومتر، تقع ينبع في ناحية شاسعة من أرض الحجاز، تعرف بكثرة أوديتها وعيونها. تبعد ينبع 125 كيلومتر جنوب مدينة أملج، و300 كيلومتر شمال مدينة جدة، وتعتبر ثاني أكبر مدينة على البحر الأحمر بعد جدة. تقسم إلى ثلاث أقسام: ينبع النخيل، البحر، والخيل. ينبع محافظة تحمل عبق التراث، يمتد عمرها أكثر من 2500 سنة، وسميت بهالاسم لكثرة عيون الماء اللي كانت تنبع فيها. تردد اسمها في كتب التاريخ وأحداث صدر الإسلام، ولاحقاً أصبحت محطة مهمة في تاريخ البناء والحداثة في المملكة العربية السعودية.